بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. هواي نزلت عندنا ساعات سمارت، كلش هواي اعداد. اليوم نزل عندنا موديل روعة N78 برو ماكس باللغة العربية، مواصفات فول. طبعا ذني انا اثنين بعدني مفاتحن، هذا اللابسه اني صار لي تقريبا اول 3 ايام صار لي استخدمه. الشحن مالته يومين يلا تشحنه مره واحده. هاي افضل شيء، لان الساعات اللي نزلت بها مشاكل بالشحن، انه تشحنها الصبح الظهر تخلص، لا يومين. ثاني شيء الحساسات اللي بيها كلها شغاله، مثلا الحساس من تنظر لها هيجي تشتغل، هذا حساس مهم جدا، لان الموديلات اللي نزلت سابقا الا تضغط عليها يلا تشتغل. عندك الاشعارات باللغه العربيه كلها ظاهره. احنا كل هاي المواصفات راح نشوفكم اياها ونصور لكم اياها. اول شيء راح نفتح وحده جديده، طبعا بيها 3 الوان، فضي، اسود، جولد، ذهبي اعتقد او وردي. هذا اللون الفضي. طبعا كشكل خرافي صراحه، كلش خرافي. الحساس هذا مالت الحساسات كامله هنا، كل ما عليك تشغلها. اللمس مالتها روعه. اول شيء احنا راح نجي ننزل التطبيق. هذا الشاحن مالتها، شاحن لاسلكي، العفو سلكي بالمغناطيس. الشحن مالتها على فكره بطيء، يعني انا استخدمتها يومين خلصت شحن، خليتها على الشحن تقريبا ساعتين يلا فولت، عرفت يلا يعني صار الشحن فول. بعد شنو عندنا؟ الكتالوج مالتها. اول فقره احنا راح نسويها انه ننزل التطبيق مالتها. مجرد ما تعمل سكان لهذا الكود ينزل عندك التطبيق، او تريد تدخل اسم التطبيق بالابل وتنزله. طبعا المواصفات اللي راح اشرحها اللي انا جربتها، لان هو بيها وايد مواصفات ما شاء الله وبيها وايد تطبيقات، بس هذا راح اقول لكم. انا هسه سابقا خليته على هذا الموبايل، هسه راح اجيب موبايل جديد وانزل تطبيق جديد. نضغط على تطبيق الكاميرا، نجي على الكود. طلع عندنا تريد جوجل بلاي، تريد ابل ستوري، او اذا انت بالصين. انا بالنسبه لي هذا الموبايل اللي عندي حاليا ممكن يشغل عربي، فما عندي مشكله، راح انزله من ابل ستور. هذا هو اسم البرنامج وباللغه العربيه. نحمل البرنامج. بما يحمل البرنامج نلعب شوي. كمل البرنامج نضغط فتح. اشتغل عندنا البرنامج. اول شيء موافق، السماح اثناء استخدام التطبيق، موافق. افتح. اطلق طاقة جسمك. طبعا الشغلات الرياضية بي توب، يعني السعرات الحرارية، الركض، المشي، بعد عندك ضغط الدم، عندك السكر بالدم، هواية بي مواصفات كلش قوية. ارتديها معك ولك فقط. حارس صحتك، بي تنبيه مع الصحة، يعني حتى اذا صار عندك نبضات القلب مثلا خفضت او الوزن. طبعا اول ما تشغل التطبيق احنا هسه راح نشوفكم يسالك وزنك وعمرك وطولك، على مود بعدين يقول لك انه انت طبيعي، لو يحتاج تزيد وزن، لو يحتاج تخسر وزن. بمواصفات كلش حلوه صراحه. تسجيل الدخول، يقول لك تريد تسجل بالبريد الالكتروني او بابل او بشو تريد. خلينا نسجل برقم الموبايل او البريد الالكتروني. حاليا بدنا نسوي تسجيل الدخول. الحساب غير مسجل. هذا احنا لازم نسوي تسجيل جديد. اوكي، تسجيل جديد. الدولة الصين. البريد الالكتروني. وصل لنا رمز التسجيل اللي هو 829151. موافق. اسمعني يريد كلمة مرور شوية بها صعوبة. خلينا نقول له أيزة، نضيف أيزة. تمام أوكي. رمز التحقق خطأ. ليش؟
8 2 9 1 5 1. اي راح يخبرني هذا. اوكي اشتغل. هسه مثل ما تشوفون يقول لك الذكر الجنس العفو ذكر. اوكي تاريخ الولادة انا طبعا يطلع عندي هنا 1987 مثلا، خلينا نقول 10 ما ادري ايش قد. الخطوة التالية الطول مالتك ايش قد، مثلا انا طولي 187 187. وزن الجسم ايش قد، انا وزني 85. الهدف الرياضي مالتك يعني ايش قد تريد باليوم تمشي، الطبيعي هو 5000 خليه على الطبيعي. او انت تختار تقول لك شنو الساعة ولا سماعة الجهاز. ساعة احنا اللي عندنا. اشتغل عندكم مثل ما تشوفون التطبيق كله باللغة العربية. شوف ضغط الدم اكسجين كذا. اول شي نجي على الانا حتى نضيف الجهاز. هاي من المعدات اضافة جهاز. نجي نجيب الجهاز. خلنا نطفي هاي القديمة. هاي طفيتها. اصور هذه الساعة ولا بلاش؟ لا بعدين ناخذ اللقطة من هنا. هسه ما نحتاج. هسه حاليا هو يكنك على الساعة. حاليا مثل ما تشوفون طالع لي طلب الاقتران. راح اقول له موافق بالموبايل. اقتران. هسه ننتظر. السماح للإشعارات نعم. ما نجح الارتباط. نعيدها مرة ثانية. اوكي اوكي تم الربط. هذا هيك اعلان. نلبس الساعة. لازم مكانها يكون هذا اللي هنا الرسغ يسمونه بعد عليه اصبع او اصبعين. يعني هو المكان الطبيعي. طبعا الحلو بيها السير احنا نسميه السير كلش مريح. يعني مو شيء مزعج كلش مريح وملمسها وخفيفة. فبيها هواي مواصفات حلوة. خلص الاعلان يلا. وعندنا نصائح يقول لك ارتديها بهذا المكان. احنا بالفعل نرتديها. يقول لك تطبيق جديد تريد تحدث. اكيد دائما تحدث. جاري التحديث. هسه يسوي تحديث مثل ما تشوفون. جاي يسوي تحديث. يسوي بالهاتف ويسوي هنا. دائما تسوي تحديث على مود خاف برامج رياضه برامج حلوه تجي جديده. لان هي هاي بيها فد ميزه حلوه ممكن نضيف لها تطبيقات من نفس البرنامج هذا. هسه راح اشرح لكم شلون نضيف تطبيقات. كمل التحديث. هسه يسوي ريستارت. ننتظر شويه. طبعا هاي بس اول مره لان استونا رابطيها التحديثات وكذا. بعدين تشتغل عندك طبيعي ما تحتاج اي شيء.
اشتغلت. اي لغة تريد، بيها لغات، كل اللغات موجودة. انا راح اختار عربي. حاليا تمسح هذا الكود باستخدام الموبايل او عن طريق البلوتوث، ماكو اي مشكلة. فنجي احنا بالبرنامج اكتساح، موافق. افضل طريقة اني اضيفها عن طريق البلوتوث، اسرع. هسه يطلع لي جاري الاقتران، اوكي. حاليا طلع لي متصل، كمل. تريد تحدث مرة ثانية؟ ما اريد احدث، ياخذ وقت. هم طلع لي تحديث مرة ثانية، مكتوب على الاندرويد وعلى الابل، بس انا ما فحصتها على الاندرويد، ما ادري، بس هو مكتوب بالكتالوج تشتغل على اثنين. هذه هي واجهة التطبيق الرئيسية، تعالوا نشرح عليها. اول شيء مثل ما تشوفون هنا أنا مكتوب 49% الشحن مالتها. هنا عندك متصل، هنا عندك الخطوات، السعرات الحرارية، المسافة، هاي بعدها ما مشتغلة لان انت هسه شغلتها. هنا عندك الوجه مال الساعة، ممكن تشتري وجوه غير الموجودة، يعني هنا ممكن تشتريها بفلوس. اذا دزيت هنا كل الاوجه، هنا يطلع لك ممكن تشتري وجه للساعة جديد، هاي يومية يضيفون هم موديلات، احنا ما نشتري، هي بيها 3 اصلا. هنا عندك سوق التطبيقات، الساعة هذه بيها 1 2 3 4 5 تطبيقات، اليوم بيها 5 تطبيقات، ممكن يضيفوا لك تطبيقات. فإذا تدوس على تركيب، حاليا طلع لك هنا جاري التحميل، بس تدوس تركيب هنا يطلع لك حاليا جاي يثبت التطبيقات الجديدة. بعد مرة خذيها بسرعة، اللقطة تخلص بسرعة. حاليا نزل التطبيقات، طبعا راح اشوفكم بعدين من الساعة بعد ما نخلص البرنامج ننتقل للساعة ونصورها تصوير قريب. هنا عندك محفظة الجيب، هاي احنا بالصين فعالة عندنا، ممكن ندفع فلوس عن طريق الساعة، اما بغير دول ما اعرف، يعني باي بال، عندك شو اسمه الوي شات، الالي باي. عندك هنا بطاقة العمل، بطاقة العمل ممكن اذا واحد يريد يضيفك كصديق تضيفه هنا، يعني تربطه على الواتساب، بعدين اذا واحد يريد يصادقك بالواتساب مجرد انت تخلي الساعة يسوي سكان للساعة يضيفك صديق. يعني مثلا انا هسه اذا ضفت الوي شات وعملت له ربط، تجيب صورة طبعا مال الاصدقاء، مثلا هذا كود الصداقة، فانت تجي هنا تحدد الكود هذا، اذا كان بالتيك توك او واتساب او اي برامج تدعم الاسكان، تجي هنا تجيب الصورة اللي اختاريتها، موافق، ربط. حاليا انا ربطت، سويت ربط للويتشات. فاذا واحد يريد يضيفك صديق فمن الساعة عن طريق الساعة بس تجي هنا، يسمونه بزنس كارد، يعني اذا واحد يريد يضيفك صديق يدخل عن طريق البزنس كارد. هذا الكود، الكود اللي ضفته هنا هسه حاليا مال ويتشات. هنا عندك التطبيقات اللي نصبناها، كل تطبيق معدل التنفس، معدل التنفس مثلا هذا يعلمك على التنفس، شلون تتنفس تنفس صحيح، يقول لك عندك هذا معدل التنفس، عندك هذا الفيديو القصير، يعني فيديوهات التيك توك وغيرها ممكن تقلب بها من عن طريق الساعة، وممكن تنطي لايكات. عندك هذا المناخ، الارصاد الجوي، عندك هذا ما اعرف شنو، هذا مال التطبيق الصحي، هذا التطبيق الصحي، السكر اللي بالدم والضغط وغيرها من هاي الامور. وهذا اللي هو انا وتي اي، يعني من هو يستخدم الساعه قريب علي ممكن اشوفها بالخارطه اذا اردت انا اشغل هذا التطبيق. هاي بالنسبه للتطبيقات، وطبعا مرات تنزل تطبيقات جديده كل فتره. عندك هنا بطاقه العمل شرحناها، عندك هنا مال الطقس تريد تشغلها تريد تطفيها، عندك هنا اذا تريد تبحث عليه، شوف اشتغل هنا اذا تريد تبحث. خلينا نشوف الساعة لانه اصلا التليفون احنا عاملينه. اوكي، اذا تسوي ابحث على السوار يعني على الساعة، يشتغل هنا رجاج، كل ما تسوي بحث يشتغل هنا رجاج. عندك التقاط صورة، ممكن تلتقط صورة عن طريق الساعة، من تضغط هنا
يلتقط صورة بهالطريقة هذه. هذا التقاط صورة. عندك هنا اتصالات، تضيف الرقم اللي تضيفه هنا راح يظهر بالساعة، فقط لتضيفه انت. خلينا نقول يا رب ارحمني، ما ادري منو هذا. اوكي، من ضفته هنا شوف نضاف عندك رقم ثاني، تضيف هذا الرقم. هاي الهام، وهاي شوفوا الرقم شو فضحت يا الهام. خلاص دي بعدين مسحي. هاي هنا ضفنا، وبعدين تدوس تزامن راح يحول هاي الارقام تتحول بالساعة. فهسه من نجي على الساعة، من ندخل على جهات الاتصال، جهات الاتصال راح نلقى الأسماء اللي ضفناها. اتصال، هاتف. هنا يطلب اتصال بلوتوث، يقول لي انت ما مسوي اتصال بلوتوث. الاتصال بلوتوث نجي عليه من هنا. هاي من هنا عندك اتصال، تريد تتصل او تريد توقفها. خلنا نتصل احنا. اوكي متصل. اكو شغلة مهمة جدا، الساعة بها نوعين اتصالين، عندك الاتصال بالساعة وعندك الاتصال بالمكالمات، لازم اثنيناتهم نتكنك عليهن. اللي يميز هاي الساعة بها شغلة كلش حلوة، يعني ممكن انت تطلع الاشعارات كلهن بس ما تطلع البلوتوث، يعني ما تسوي النغمات والصوت وهاي، يعني عندك خيارين مثل ما شفتوا. هسه نرجع على البلوتوث. وعليكم السلام ورحمة الله. شوف عندنا الواتش كول، وعندنا اللي هي N78 برو ماكس. هذا اللي هو خاص بالساعة، هذا اللي هو خاص بالساعة، وهذا اللي هو خاص بالاتصالات، يعني مفصولات، وهذا شيء كلش حلو يميزها هاي الساعة. نرجع على الاتصال. طبعا اللمس مثل ما تشوفون، اللمس كلش سلس وكلش حلو. نجي الهاتف، شوف الارقام اللي ضفتها، يا رب ارحمني والهام، 2 ارقام موجوده. لو نفرض انا ردت اتصل، ممكن اتصل من هنا. تمام، انا ما ابي سيم كارت هذا الجهاز. هذا بالنسبه لجهات الاتصال. نرجع احنا نكمل. عندك التنبيهات، يعني الاشعارات مال البرامج. مثلا انا هسه مفعل واتساب، ويتشات، غيره، ايميلات. اذا عندكم فد برنامج ما تردون رساله توصل للاشعارات، ممكن توقفوه من هنا. بطاقة حزمة فالشي كلش جميل. هذا ما اعرف اذا عندكم فد كيلون حديث او بوابة حديث او باب مال السيارة اللي يحتوي على الكي، هذا شايفينه يسمونه NFC. اذا عندك NFC ممكن NFC تضيفه هنا، وبعدين عن طريق الساعة ممكن بس تسوي هيك تفتح البوابة. اذا كانت البوابة تنفتح NFC، احنا موجودة عندنا هاي بالصين، ممكن نستفاد من عندها بالابواب مال مصاعد غيرها. عندك الاعدادات اخرى، هذا يعني تريد الساعة 12 ساعة أو 24 ساعة أو النوم إيش قد، هاي الأمور. هاي عندك ترقية البرامج، يعني التحديثات، وهاي ضبط المصنع، وهاي حماية الخلفية. ما أعرف دخلني على تطبيقات. هذا كل ما بالساعة. عندك هنا وأهم شيء وأجمل شيء هو ممارسة الرياضة. عندك الركض، عندك المشي، ركوب الدراجة، وعندك رحلة سفاري. يعني لو اجينا هسه على الركض ونقول له اكو داخلي واكو خارجي. خارجي يعني انت تركض بالبارك، داخلي يعني انت تركض على جهاز، فتقول له جو. هسه حاليا هو يحسب، انت لابس الساعة بيدك فيبقى يحسب الخطوات اللي مشيتها وشون مشيت وكذا، فالشي كلش حلو. فتجي انت توقفه. طبعا هنا مثل ما تشوفون هسه هذا ليفل 1 هنا فوق يم الاسم ليفل 1. هنا كل ما تزيد كل ما تحصل هدايا بالتطبيقات. الهدايا تزيدها كل ما تمشي اكثر، بس شنو الهدايا ما اعرف صراحة، بس هم ذولا يعني يحبون المشي فمسوين حافز، كل ما تمشي اكثر كل ما ينطوك هدايا. هسه ليفل 1
يعني هسه اذا نجي انا بجهازي ذاك الثاني ماشي بيه اكثر، فاحتمال الليفل 2 او 3 فينطوك ميداليات، والميداليات اللي تطلع عندك ممكن بعدين تحصل بيها تطبيقات، يعني مثل الفلوس، عرفت شلون؟ هنا درجاتك وطلباتي وتقرير وبيانات معلومات شخصية، عندك بعد هواي امور. انت بعد انا جاي اشرح لكم بس الاساسيات صراحة، واللي هي الرياضية وغيرها. هنا اكو بعد شغلات ما سولفنا عليها. هنا طبعا ممكن تدخل وتشوف الاخبار، الشغلات الجديدة اللي عندهم. هنا الخطوات ايش قد ماشي. هنا توقيت النوم، شوف معدل نبضات القلب اشتغل. ليش؟ لان كنت لابسها. اكسجين الدم اشتغل، ضغط الدم اشتغل، النوم بعدني ما نايم ما اشتغل. وزن الجسم 85، سجلات الرياضة، الارهاق. يعني هسه حاليا انت اخضر، اذا صار احمر حسب ما اعتقد انت لازم ترتاح، يعني هواي اشتغلت. سكر الدم، درجة حرارة الجسم، معدل التنفس، وبعد اكو كلش هواية. ممكن هسه احنا نجرب منه وحده من هاي التطبيقات. طبعا كل التطبيقات اللي ذكرتها شغاله بهذا النوع من الساعات. احنا هسه خلينا نقول مثلا على نبضات القلب. هسه حاليا جاي يقيس نبضات القلب. كل هاي المعلومات راح تلقاها هنا بالموبايل. الحلو بهاي الساعة انه ما تخلص شحن بسهولة، هذا اللي يميزها صراحة. هواي نزلت موديلات سابقا بس هاي الشغلة بيها فاشلة كانت. هذا الحساسات كلها شغالة بيه، كل الحساسات شغالة، هذا فشي توب يعني. كل المعلومات بعدين تثبت هنا، بما ان انت اعطيته الوزن والطول وكذا، فهو راح يعطيك كل التفاصيل هنا، ويقول لك انت يحتاج تضعف، يحتاج تسمن، شو يحتاج لك، اذا تعبان تروح ترتاح، بمواصفات كلش حلوة صراحة. وطبعا اكو بعد هواي مواصفات، يعني ممكن انت تضيف. شوف هنا هواي تطبيقات، يقول لك تريد تضيف تطبيقات، تضيف عائلتك معك، بيها مميزات كلش قوية. شوف خلص الفحص. هسه حاليا تقريبا احنا شرحنا 90% من التطبيق. هسه نجي نسولف على الساعة بصورة مفصلة. اول شيء هي تحتوي على حساس، يعني هذا حساس طبعا ما موجود بالموديلات القديمة. اذا انظر عليها تفتح، ما يحتاج اضغط من هنا، وهذا انت تتحكم به عن طريق تنزل الاسفل. شوفون هذا هنا مرسوم ايد، هذا هو الحساس. هذا انت تريدها تشتغل بس تنظر إلها، لو تريد عند الضغط من هنا عندك تغير. يعني مثلا تريدها تطفى، طبعا بدت التعليقات، شوفوا بدت الرسائل تجيني، هاي مال واتساب، اشعارات بدت تجيني هنا. تريد توقفها ممكن توقفها من هنا عندك. اذا تريد الساعة اوتوماتيك بس تباوع عليها تشتغل، او اذا تريد لا انت بالزر. هاي الشغلة عندك هنا هواي تطبيقات، راح اشرح اللي اعرفهن فقط. هذا استعادة تشغيل المصنع، هاي الإضاءة، هذا العد التنازلي، يعني إذا تريد تتمرن أو رياضة أو تمشي من العد التنازلي. هذا عندك الطقس، فشي كلش جميل. هذا عندك الموسيقى، إذا تشغل هنا الصوت مثلا ممكن تتحكم، إذا شغلت اليوتيوب أو غيره ممكن تتحكم به من هنا. هسه الصوت جاي يطلع من الساعة، عرفت شلون؟ تتحكم بيه من الساعة. الله عز وجل يسوي باطنك بسبب هذا الذكر. توقفه منه، لا تستغرب إذا تنصي الصوت، تعلي، كل المواصفات موجودة. نجي اللي بعده اللي هو السيتنج، يعني هاي إضاءة كل جهاز موجودة، إعدادات اللغة، الضبط، غيرها، إعدادات الاتصال، الاهتزاز، كلمة السر، غيرها، إعادة تشغيل، ضبط المصنع. هاي بالنسبة للرياضة، الجري، حمام سباحة، تريد تسبح، تريد حركة حرة كذا، هواي بها أمور. هاي هنا إذا تريد تضيف الجهاز احنا ضفناه بالفعل. هنا عندك الكاميرا، هنا عندك آلة حاسبة 1250 في 2 يساوي. عندك بعد هواية تطبيقات وهواي أمور. عندك التطبيقات اللي تنزلهن اللي حملناهن موجودات هنا، هذا ب4 مربعات. الرصد الجوي، أنا وأنت، تحكم عن بعد. هذا التحكم عن بعد
احنا قبل شويه دخلنا على اللي يتحكم باليوتيوب او الموسيقى، هذا يتحكم بالشورت فيديو. يعني اذا عندك تيك توك او برامج يشغل شورت فيديو ممكن منها تعطي اعجاب او تنطي التالي او كذا. هذه اغلب الشغلات اللي عرضناها. طبعا بعد اكو هواية امور بس انا مو كلها اعرفها. هذا اكسجين الدم، هذا يمكن السعرات الحرارية، هذه عندك الرسائل. هسه حاليا راح اشرح لكم على الواجهة. اذا تضغط ضغطة طويلة هنا ممكن تغير بالالوان مال الواجهة مال الساعة. نجي هنا نضغط ضغطة طويلة نبدل مثلا على هذا الموديل، تضغط ضغطة طويلة على اي شكل يعجبك. مثلا هذا يطلع لك اليوم شنو من الايام ودرجة الحرارة والمشي والساعة وكلهم يطلع لك اياهن بنفس الوقت. طبعا عندك اللوحة السريعة من هنا ممكن مباشرة تروح على التطبيقات. عندك بعد شغلة، اذا تدوس دوستين يطلع لك هذه اللوحة اللي يبدل لك الاساسيات. تعرف الضغطة وحدة تحول من الواجهة الرئيسية الى التطبيقات. فاذا تريد هذه التطبيقات اوكي، واذا ما تريدها تدوس دوستين تغير على لوحة مختلفة، تضغط ضغطتين يغير. فأنا مختار هذه اللوحة الكبيرة، فكل ما تقفلها وترجع تفتحها يطلع لك هذه. هنا عندك ممكن حتى تقلب بهذا الزر، وأيضا من تدخل على التطبيقات ممكن تكبر وتصغر باستخدام هذا الزر. عندك الشغلات الأساسية والمهمة جدا واللي واحد لازم ينتبهها هي هذا الزر. أول واحد هذا تريد تسمع الأصوات مال الموبايل كلها كلها بالساعة أو ما تريد، يعني هو يبقى مرتبطة الساعة بس الأصوات ممكن يعزلها. هذا عندك الجي بي اس احنا مشغلينه بالفعل. هذا عندك التطبيق مال دفع فلوس انتم ما عندكم، دولتنا احنا بيها وغير دول ما بيها. عندك بعد شغلة مهمة جدا، إضافة صديق. البرنامج اللي ضفناه منه إضافة صديق. عندك السيتنج، وعندك بعد قائمة على اليمين اللي هي ممكن تبحث على الجهاز. شوف حاليا أنا أبحث على هذا الموبايل بس أنا مسوي صامت. خلنا نسوي صوت. سويت الصوت أنا. هسه حاليا أنا راح أبحث على الجهاز، المفروض يطلع صوت. بعدني مسوي صامت. حاليا أنا راح أبحث على الجهاز. إذا مضيع الجهاز عن طريق الساعة فأقول له أوكي ابحث. ما أعرف المشكلة بجهازي، أنا جربت بذاك الجهاز الثاني من أشغل تنبيه يرن الجهاز، بس هسه هذا يشتغل بس رجاج. أعتقد أنا منه أنا يمكن مغيره. خلاص خليه يشتغل بس رجاج، جهازي يشتغل بس رجاج. هاي من هنا يدق الهاتف عندك يطلع صوت، بس انا موبايلي يشتغل بس رجاج ما اعرف ليش. هاي الشغله. بعدين عندك شنو بالله، هذا الحساس شرحناه. هاي الاناره. هاي اغلب المواصفات واهم المواصفات اللي شرحناها. طبعا مثل ما تشوفون اذا تريد تعرف الشحن فانت تضغط تقفلها وتنزل. الشحن حاليا 39. هذه أبرز المواصفات، وإنما هي الساعة بيها بعد مواصفات أكثر. كل اللي عجبنا بيها إنه كل حساساتها شغالة، حساسات كلها شغالة، الصوت مالتها حلو، الشحن مالتها حلو، وهذه أغلب مواصفاتها. طبعا عندنا 3 ألوان، عندنا الوردي والأسود، وعندنا بعد لون ثالث أعتقد هذا عندنا الرصاصي وعندنا الأسود، وعندنا بعد لون ثالث وردي. وهذه هي كل المواصفات لهذه الساعة، وسعر القطعة $25، لأن هذه مواصفات توب. إذا تريد تشوف معلومات أكثر هذا عندك الاسم موجود هنا ممكن تطلع عليها. صراحة ممتازة 100%. من 1 ل10 تقييم أنطيها 10 من 10. ليش؟ أول شيء سعرها مناسب. يعني أنا هواي اشتغلت بساعات، نزلت لكم سابقا $4 $6 وغيرها $3 و71 كان نوع.
بس هذا النوع لا، مو فقط شكل، يعني تعرفون هي هاي الاصل مال الساعه شايفيها انتم اسعارها غالي، هذا لا، هذا شكل وكواليتي وجمال وعمل. والدليل على هذا انه انا راح تشوفوني بالفيديوهات القائمه ان شاء الله راح دائما البس هاي الساعه لان عجبتني كلش كمواصفات، خفيفه حلوه. وهاي وحده الي وهاي وحده الهام، لان المعمل انطانا 3 قطع، وحده الي وحده الهام وحده التحسين، وراح تشوفونها دائما بالفيديوهات راح نسولف عليها اكثر. طبعا مواصفاتها كلش حلوه وجميله جدا، و$25 مو هواي عليها لان مواصفاتها توب 100%. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام، شكرا يا الهام.